بانه تحتاج الى برشت بيرمننت ماجنت دي سي موتور. اذا هذا وايرين، شوف احمر واسود، النوع الاعتيادي البرشت الموجود من العاب الاطفال نفسه دي سي موتور برشت، تمام، بيرمننت ماجنت همين. هاي سبيد لو تورك، اكيد السرعه مالته كلش عاليه والتورك مالته قليل ضعيف، بس تحتاج جير بوكس. هذا الجير بوكس راح يخلي بالعكس التورك مالتك عالي والسبيد مالتك قليل. فشوف السبيد 60 ار بي ام، 60 ريفوليوشن بير مينت، جدا بطيء، لكن هو هاي تورك، تمام، عزمه عالي. هذا هو الجير بوكس. البوتنشيوميتر شنو احتاج منه؟ اعرف البوزيشن مالت الشيفت مالت الروتر، تمام، كل مركوب هذا كله يعتبر هو الروتر، تمام. فالبوزيشن مالته فيصير يعطيني شنو؟ يعطيني، شوفوا طبعا هي 3 وايرات احمر واصفر واسود ما بين. الاحمر والاسود اللي هن الموجب والسالب، ويرجع لي موجب فولتيه متجزئه فاريبل فولتج، فولتيه متغيره يعطيني relative to the angle، عمود اعرف الزاويه بالضبط ايش قد، تمام. وقلت لك هاي كاليبريتد، ممكن تتغير الكاليبريشن، ممكن هو السيستم كاليبريشن اللي موجود مع السيرفو موتور من تحمل اللايبرري مالته اذا تشتغل على الاردوينو فرضا. اكو كنترول سيركت اكيد لازم، اللي هي انتجريتد اتش بريدج، عمود يتحرك تو دايركشنز، الموتور اللي يتحرك اتجاه عقرب ساعه عكس اتجاه عقرب ساعه تحتاج لازم اتش بريدج. وايضا شنو بيها كنترولر راح يتحكم لك بالفيدباك اللي راح يجي من البوتنشيوميتر، عمود يسوي لك كومبير مع الزاويه اللي انت راح تدخل اياه، تمام، عن طريق الكود او عن طريق سنسر معين راح تدخل فد قيمه معينه للزاويه، عمود يرجع يقارنها هاي الزاويه اللي اخذها من هذا البوتنشيوميتر على شكل فولتيه، يقارنها مع الزاويه المحدده اللي كاتب بالكود، عمود يعالج الزاويه يخلي مقدار الفرق يساوي انه صفر من التارجت ومن القراءه، من الزاويه اللي هو هادفها فرضا 50 ديجريز وقراءه 40، فرق 10، اذا يعطي فولتيه للموتور يفتر بهذا الاتجاه، عمود يعوض هاي ال10 الزاويه اللي فقدت، عمود تقرا هاي هنه ب50 ماينس 50 صفر، فاذا بعد ما يعطي فولتيه للموتور عمود يفتر، لان وصل للزاويه اللي هو يريدها، او يظل متغير باستمرار حسب التغير مالت الحساس او تغير الكود اللي اعطيه اياه انا. فهاي مكوناته جدا بسيط ان شاء الله. خلينا ندخل بتفاصيل اكثر. الدي سي سيرفو موتور كنترول، خلينا نشوف شلون نسيطر على الدي سي سيرفو موتور. all motors have 3 wires، وانا يمكن اشوفكم اياها 3 وايرات، تمام، لكل موتور اللي هنا موجودات 3 وايرات، دائما كل موتور سيرفو به 3 وايرات. هنا اكو لون اصفر واحمر واسود، فهذين 3 وايرات out of each two will be used for the supply. الاحمر والاسود غالبا هن البوزيتيف والنيجاتيف، هذين راح يتغذين مع البطاريه مع سبلاي. and one will be used for the signal that is to be sent from the microcontrol unit، اللي هو راح يجي من الكنترولر فرضا الاردوينو. اذا انت عندك 3 وايرات بالسيرفو موتور، وايرين هن الموجب والسالب، واير يكون للسيجنال، فاكيد راح تكون على شكل بلصات السيجنال، وهاي البلصات هي pulse width modulation. servo motor is controlled by pulse width modulation، فاذا الواير الثالث راح تيجي على شكل بلصات، والويدث مالتها راح يحدد الزاويه اللي تريدها، which is provided by the control wires، تمام. there is a minimum pulse, a maximum pulse and repetition rate. كلش مهمه، اكو عندك minimum pulse وماكسيمم بلس وعندك ريبيتيشن ريت، بانه هاي البلصه ايش قد ورا ايش قد يلا تتكرر، تمام، وايش قد اضعف بلصه يعني البلس ويدث ايش ضعفه اقل شيء، وايش قد اكثر شيء عمود يعطيك اكبر زاويه. خلينا نشوف. servo motor can turn 90 degree from either direction for its neutral position. اذا اكو عندك neutral position ويقدر يفتر 90 درجة من أي اتجاه تريده، على اليمين أو على اليسار. The servo motor expects to see a pulse every 20 milliseconds، يعني 50 هرتز، يعني يتوقع راح يستلم بلصة، تمام، هو مبرمج على هذا الشيء، كل 20 ملي ثانية أو 0.02 اللي هي ال 50 هرتز، تمام، بلصة كل
0.02 ثانية 20 ملي سكند. and the length of the pulse، شوف ال length of the pulse بين قوسين width of the pulse، طبعا راح نشوف اكو رسمة هسه بالصفحة اللي وراها. ال width مالتها will determine how far the motor turns، يعني تحدد الزاوية هي. تمام. for example a 1.5 millisecond pulse will make the motor turn to the 90 position, such as if pulse is shorter than 1 millisecond shift moves to 0, and if it's longer than 1.5 then it will turn servo to 180. خل اروح على الرسمة وارجع لكم مرة ثانية. نعرف بانه 20 ملي سكند بين بداية بلصة لبداية بلصة ثانية، بين بداية بلصة لبداية بلصة ثانية. تمام. لكن عرض البلصة راح تعطيها تختلف. اذا البلصة اقل من 1 ملي سكند، من 1 ملي سكند 0.5 ملي سكند، تمام، الى 1 ملي سكند عرض البلصة مالتك، راح الشيفت مالت الموتور يصير 0 ديجريز. تمام. اذا تكبر عرض البلصة شوية، مثلا 1.5 تعطيها ملي سكند، راح يصير 90 ديجريز. تمام. شوفوا شلون عرضت البلصة. اذا تعرض البلصة اكثر، انا ما غيرت الزمن مالته، زمن البلص يعني ايش وقت تجي الفريكونسي يبقى ثابت 20 ملي سكند 50 هرتز ثابت. تمام. ايش وقت تجي تبدي البلصة الثانية، ايش وقت تتكرر. لكن عرض البلصة الوحدة راح اغير. كل ما اغير من 0.5 ل 1 ملي سكند صفر، من 1.5 ملي سكند واكثر شوي 90 درجة، وحسب طبعا اكو زوايا بيناتهم. يعني البلصة اذا بين هاي وبين هاي، الزاوية بين هاي وبين هاي، البلصة اللي بين هذا الزمن هذا الزمن اكيد الزاوية بين 90 ل 180. فاذا من 2 ملي سكند 2.5 ملي سكند، تمام، هالحوالي 180 درجة يوصل السيرفو موتور مالتك. قلنا ما يفتر اكثر، هذا الشغلات او مشاكل ميكانيكية، لان انت عندك بوتنشيوميتر ما تقدر تتحرك تظل تفتر على روحها، لازم توصل مكان وتوقف. تمام. فمشكلة السيرفو موتور اذا بالبوتنشيوميتر. لكن بانه انا اقدر احصل على الاقل 180 210 بعض الانواع 360 درجة. تمام. بعض الانواع بس تختلف البوتنشيوميتر من نوع الى اخر ايضا. خلينا نرجع هنا نكمل الشرح. Servo motor can be rotated from 0 to 180 degrees, but it can go up to 210 حسب depending on the manufacturing، تعتمد على التصنيع. This degree of rotation can be controlled by applying an electric pulse of a proper width to its control pin. هذا الواير الثالث. تمام. مثل ما قلنا وايرين موجب وسالب، وكو واير مال اشاره. هذا الواير اللي هو مال البلصات راح يعطي. Servo checks the pulse in every 20 millisecond، كل 20 ملي ثانية يشيك هاي البلصة، يشوف الويدث مالتها. pulse of 1 millisecond مثل ما قلنا width can rotate servo to 0 degrees. 1.5 millisecond can rotate to 90 degrees اللي هي neutral position. and 2 millisecond pulse can rotate it to 180 degrees. طبعا all DC servo motors هذين الأحجام الصغيرة work directly with your plus 5 supply rails اللي هن موجودات على الأردوينو. أكثر بنات موجودات على الأردوينو تعطي 5 فولت، أكو 3.3 فولت، لكن البنات ممكن تربطها مباشرة 5 فولت. من تقلها تكتب بالكود هاي 5 فولت، لو 0 فولت، digital right. Supply rails, but we have to be careful on the amount of current the motor would consume، لأن كمية التيار راح تختلف. تمام. اللي يسحبها طبعا يعتمد همين على الويت راح يسحبه. If you are planning to use more than 2 servo motors, a proper servo shield should be designed. اكو فد شيلد معين اذا تستعمل اكثر من سيرفوين على نفس الاردوينو، فلذلك بنستعمل السيرفو موتورز مع الاردوينو يفضل استعمال شيلد خارجي ومصدر باور خارجي غير الاردوينو، لا تاخذ مباشرة من الاردوينو. مثل ما وضحنا بالفقر بانه البلصة شو راح تغير البوزيشن مالتك مالت الشيفت مالت الروتر. بسيط ان شاء الله السيرفو موتور. شكرا لكم.